السلام عليكم الأحباب خوتنا، صباح النور عليكم، مرحبا بكم خاوتنا. ديما جديد ديما الأناقة عند محلات اسطنبول. راهي دخلت البضاعة بسم الله ما شاء الله، maximum de partage، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا دخلت السلعة الصباح ما قدرناش نديروا لها live، هذا وين فرغنا شوية راح نديروا لكم live بسم الله ما شاء الله. خاوتنا دخلت الزربيه زنا طيحنا لها الفوطه ثاني، serviette راهي دخلت ثاني بقوة، ثاني درنا لها prix imbattable. هذه serviette جديدة nouvel arrivage، كمية disponible جملة و détail راهي متوفرة بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live خاوتنا، جيب لنا الزوره الاخرى هذيك تاع 8 بمليون راهي زادت دخلت الزربيه هذه خاوتنا، راهي disponible ثاني كمية كبيرة بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live le maximum، عندنا 3 live نحط لكم الفائز غدوه ان شاء الله. اللي partager وي commenter ويدير j'aime يستفاد معنا كل live بهديه. بارطاجيو لنا ال live، partage commentaire و les j'aime، ربي يحفظكم ان شاء الله. اللي partager بزاف يستفاد معنا. عندنا 3 les lives هذو نديرو لكم الفائز تاعهم. طلعوا لنا ال live الاوسع نطاق برك باش نبداو لكم. اليوم راهي كاينه سلعه بسم الله ما شاء الله. دخلت هذه الزوره قوة الله يبارك، هذه فيها كاينه الكمية هذه خاوتنا تاع 8 بمليون 125,000، 125,000 فقط. ورينا les couleurs، فتحنا les couleurs تاعها. السلعة بال quantité راهي كاينه السلعة و l'affaire ال promotion. المحلات راهي غنية عن التعريف خاوتنا، رانا متواجدين في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس محلات اسطنبول. partage بارطاجيو لنا ال live بك ربي يحفظكم، طلعوا لنا ال live le maximum. هذه خشينه ومحفره، هذه خاوتنا راهي تجي بلاصة ونص، خاطر كاين يبيعها على اساس deux places، هذه راهي بلاصة ونص برك. السعر تاعها 125,000. les couleurs تاعها راهم disponibles فيها الالوان، الكمية quantité راهي دخلت quantité كبيرة الله يبارك. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live ربي يحفظكم ان شاء الله. اللي partager commenter في ال live هذا يستفاد معنا. زاوره deux places كيما هكذا وهي deux places خشينه. في ال live هذا نمد لكم زاوره، في ال live اللي فات couette، كاينه couette. هذا خاوتنا 125 فقط، الحجم تاعها كبير ما شاء الله. زيد ورينا les motifs، فيها les couleurs، فيها 5 ولا 6 الوان، كمية راهي disponible. زربيه خاوتنا 3 D هذيك تاع الترك رانا زدنا طيحنا لها في ال prix تاعها. هذه 125، 8 بمليون solde عالمي. زيد بارطاجيو لنا ال live بكره، راهي كاينه السلعة وكاين جديد وكاين ال promotion بسم الله ما شاء الله. زيد نفتح لهم هذه خاوتنا راهي 125,000، 125,000 فقط. ربي يحفظكم ان شاء الله. بارطاجيو لنا les commentaires شابين les j'aime، مرحبا بكم. dédicace ليكم 58 ولاية راكم تزورونا بقوة، ربي يحفظكم ان شاء الله. جملة ثانية راهي متوفرة، اللي بغى جملة والله راهي disponible. السلعة هذه كامل راهي متوفرة جملة و détail. زيد دخلتنا الزربيه هذه 3 على 2 هايلة الله يبارك. افتح لنا حبه زربيه 3 على 2 بسعر الصرف، بسومه الصرف. هذه اناقة الله يبارك. افتح لخاوتك يشوفوا، خاوتنا العمال راهم لاتين شوية، رانا نفتحوا لكم حنا زوج برك بسم الله ما شاء الله. هذه زربيه 3 على 2 والسعر تاعها imbattable، سومه ما شاء الله. هذه خاوتنا 230,000، qualité ال premier choix. هذه الموديل تاع تركا، واش فيها les motifs هذه خاوتنا؟ هذه راهي دخلت غير اليوم، راهي متوفرة جملة ثاني، اللي بغى جملة ولا راهي disponible. بارطاجيو لنا ال live بك، كمية راهي دخلت فيها كمية بسم الله، كمية معتبره بسم الله ما شاء الله. الالوان واش فيها الالوان؟ ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يبارك فيكم. شكرا شكرا على الدعم تاعكم، بارك الله فيكم زبائن الكرام. اللي partager في ال live هذا راه يستفاد معنا زوره هديه. بارطاجيو لنا ال live باوسع نطاق بك، خلي الناس تستفاد، اللي الناس اللي تحوس تشري والله يعرفوا المحلات. محلات رانا متواجدين في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس، محلات اسطنبول. بارطاجيو لنا ال live بك، راهي مازالت السلعة وبقاو معنا، راه جديد بقوة اليوم ان شاء الله. هذه 230,000، افتح معاه شوف، افتح 230، كمية كاينه الله يبارك ما شاء الله. شوف كاينه الكمية هذه راه بعنا منها، جات دخلت صباح بك بعنا منها الله يبارك. شوفوا ها راهي disponible، افتح مع خوك شوف. بارطاجيو لنا ال live بك ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه السعر تاعها 230,000، تجي منها هكذا باش يشوفوها. هذه 230,000. زيد افتح les couleurs، افتح لنا les couleurs، فيها ال grenat، فيها ال rose، فيها ال rose، هذا موف، هذا فيها الموف خاوتنا 230، 3 على 2. هذه في la qualité المليحه، في la qualité premier choix، ما تطلقش والله حاجة qualité. افتح لنا البيج، هذه تشوف beige و marron قوة الله يبارك. 230,000 خاوتنا، هذه السعر تاعها 230، الحجم تاعها حجم كبيرة. البارح دخلت couette بقوة، راح تزيد تدخل من بعد العشية كاينه couette affaire ربي يبارك ما شاء الله. هذه خاوتنا 230 فقط. راهي disponible، راهي كانت مفقوده، راهي دخلتنا غير اليوم برك. اغتنموا الفرصه، الجديد يوميا. partage برك، بارطاجيو لنا ال live اوسع نطاق. على بالي بكم راكم اوفياء متتبعين الصفحة كامل. مرحبا بكم عند محلات اسطنبول. ثاني دخلت فوطه، الله يبارك. هذه وش فيها الالوان؟ شحال اللون فيها؟ هذه خاوتنا فيها البيج، فيها ال gris، فيها ال grenat، فيها ال rose و les motifs. Les motifs الله يبارك ما شاء الله. سعر 230 الف، السعر تاعها 230 فقط. هاي هذه السعر تاعها 230 الف. اغتنموا الفرصه، الجديد يوميا. ها les couleurs تاعها، فيها ال rose، فيها ال grenat، فيها ال marron، فيها ال beige. Les couleurs راهم variées، les couleurs تاعها كامل disponibles. اغتنموا الفرصه. زيد افتح لنا ال tapis هذه اللي درنا لها، زدنا ساعدناكم فيها. هذه خاوتنا راهي زاد دخلت الزربيه تاع الترك، ال premier choix، راهي زاد دخلت. والسومه ارحي اللوز، ارحي ما يباتش. سلعه سلعه وسومه، والكميه كمية quantité، يا ربي يبارك ما شاء الله. افتح لنا، افتح لنا يشوف. Partage برك، partage. هذه عم بالك درنا لها سومه imbattable خاوتنا. هذه la qualité، ال premier choix، ماشي اللي يبيعوا فيها défaut، يبيعوا فيها. هذه qualité بها. هنا برك، هنا برك جبنا les motifs. شوف السلعه، شوف السلعه، الله يبارك. هذه خاوتنا ال prix تاعها رانا زدنا ساعدناكم فيها، السعر تاعها 200 الف. السعر تاعها خاوتنا، اسمح لي هكذا باش يشوفوا هكذا. هذه خاوتنا السعر تاعها 200 الف. بارطاجيو لنا ال live بك، ربي يحفظكم ان شاء الله. بارطاجيو لنا ال live الزبائن الكرام، مرحبا بكم. هذه 200 الف، les motifs و les couleurs شبعه، الله يبارك. بارطاجيونا في les groupes برك، خلي الناس كامل تستفاد. اللي يحوسوا يشري زربيه كيما هذه 200 الف وانت فاريتها مدام. 200 الف سومه imbattable، 200 الف فقط. هذه خاوتنا السعر تاعها 200 الف و la qualité، ال premier choix. شوف كيف جاية هكذا مخيطه، qualité، ربي يبارك ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live بك، ربي يحفظكم ان شاء الله، ومرحبا بكم و dédicace لكم، بارك الله فيكم ان شاء الله. خلوطه تاع سلعه، السلعة خاوتنا يوميا كاين الجديد والبضاعه وال quantité وال prix باينه. تحطيم الاسعار وزاره، تحطيم الاسعار محلات اسطنبول. كي تقول محلات اسطنبول تقول ال prix باين. زيد افتح لنا les motifs تاعها خلي يشوف كمية راهي يوميا تدخل منها. هذه خاوتنا هذه الكمية راهي disponible. ربي يحفظكم ان شاء الله. ها بارك الله فيكم. شوفوا السلعة خاوتنا راهي كاينه متوفرة كميه. هذا كامل فضل المولى عز وجل، وانتم روحوا لنا بال partage بك باش تستفادوا كامل. خلي الناس الزوالي اللي بغى يشري يستفاد. مرحبا بكم. العرايس ثاني اللي بغاو يشريو هكذا جهاز تاع عروس منها من هي، راهي كاينه سلعه affaire، سومه imbattable. الزربيه، بالنسبة للزربيه هذه 200 الف، السعر تاعها 200 الف فقط، في la qualité premier choix. بارطاجيو لنا ال live بك، خلي الناس تستفاد. زيد افتح لنا البيش تاعها، قوه، الله يبارك. هذه خاوتنا كانت تدير 250، راهي 200 الف، السعر تاعها 200 الف. ها les motifs، ارواحوا للمحلات وخيروا، راهم كاينين. روحوا لنا ب les j'aime باك، ربي يحفظكم. Les j'aime، les commentaires، على بالي بكم اوفياء. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، 200 الف. Les motifs راهم كاينين بزاف، ما نقدروش نفتحوهم كامل خاطر كاينه كاينه، الله يبارك ما شاء الله، كمية كاينه و les motifs ثاني فيها انواع واشكال. زيد افتح لنا ال rose هذيك برك، خلي يشوفوا. اللي عجبتها كشما واحدة والله دير capture d'écran وتجي المحلات يعطيو لها. فيها البيج، فيها ال rose، فيها ال noir خاوتنا، فيها les motifs، الله يبارك. والسعر تاعها 200 الف، 200 الف فقط. زيد شوفوا الله يبارك. هذه profitez l'occasion، هذه خاوتنا ما تراطيوش l'occasion، راهي باهيه، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا les motifs تحفه، 200 الف فقط. زيد واش تخلى؟ بالنسبة للزربيه هذه راهي 200 الف، راهي disponible وراهي دخلت quantité كبيره، الله يبارك. دخلتنا الفوطه هذه اللي حطمنا لها الاسعار. هذه فوطه راهي كاينه كميه، الله يبارك ما شاء الله. هذه ها هذه راهي دخلت واحد 500 حبه والله، وسومه imbattable. زيد ورينا تشوف هذه coton تاع التركه، qualité وافيه. هذه الحجم تاعها كبير ما شاء الله، السومه تاعها ثاني raisonnable. السومه خاوتنا راهم يبيعوا فيها ب 350، 330، كل واحد وكيف يبيع فيها. عند محلات اسطنبول 280 فقط، السعر تاعها 280 وموبره qualité. شوف كيف مخدومة la matière، بسم الله ما شاء الله. هام les motifs اللي فيها، les couleurs. زيد ورينا ال motif الاخر. هذه خاوتنا 280 الف، هذه فوطه ما شاء الله. شوف الله يبارك، ال métrage تاع واش؟ تاع الفوطه. الفوطه هذه 50 على 90 على 50. Les motifs فيها ال motif هذا وهذا، ها فيها deux motifs. Les couleurs normalement يتبدلوا les couleurs ولا ما يتبدلوش؟ كيف مدايرين les couleurs تاعها؟ هذه خاوتنا 280 الف، بلا ما تزيد تحل هكذا برك راهم يشوف. هذه la marque راهي غنية عن التعريف خاوتنا، تخدم qualité coton 100%. السعر تاعها ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، فيها ال motif هذا وال motif هذا، وكاين motif واحد اخر. زيد وري لهم هذا، ها كاين ال motif هذا يجي موبر، كاين هذا، ها شوفوا الله يبارك، وكاين كيما هكذا. ها 280 الف، ستة تجي فيها 6 ب 280. فيها quantité ما شاء الله، كمية راهي كاينه، بسم الله تبارك الرحمن. روحوا لنا بال partage باك les commentaires، نتوما عليكم بال partage وحنا علينا بالسلعه وال prix. ال prix تحطيم الاسعار، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا بالنسبة لل couette هذيك تاع 200 ما بقاش منها بزاف، جبد لنا حابة يشوفوها، كاين اللي ما شافوهاش البارح. هذه couette دخلت البارح، هي خلاص، غدوه تزيد تدخل ان شاء الله. ها ما بقاتش فيها بزاف، كاينه ما بقاتش بزاف بزاف. هذه ها هذه تاع 300، السومه تاعها ربي يبارك ما شاء الله. هذه اللي ما شافوهاش والله راهي زادت دخلت البارح، دخلت البارح درنا لها live ما شاء الله. هذه تاع 300 الف، بلا ما تحل هكذا يعرفوها. Les couleurs، les motifs راهم فيها. السعر تاعها 300 فقط، بسم الله ما شاء الله. شوف الله يبارك، هذه تاع عرايس منا الناس اللي تحوس تجهز العرايس، والله ارواح وراهي كاينه السلعة بال quantité، السلعة راهي disponible. زربيه مترتين و20 normalement، مترتين متر و60 مترتين و20. وكاينه هذه 3 على 2، هذه تاع صالون كبيرة بزاف. هذه فيها 3 على 2 تاع 230 الف. هذه ها هذه فيها 3 على 2، هذه زربيه. زيد الزوره تاع 125 ولا تاع 100 125 وريناها. وش هو الاخر؟ وش زاد دخل؟ دخلت الفوطه هذه، يا الفوطه تاع مراة ونساء ورجال. اروح رجع هذو. الفوطه هذه ثاني راهي دخلت quantité، يا هذه تاع نساء ورجال، فيها motif ات الله يبارك. خطره هذه دخلوا فيها motif ات ما شاء الله. شوف motif هذا جديد. هذه خاوتنا كبيرة وصغيره، هذه فيها كبيرة وصغيره، السعر تاعها 220 الف، كبيرة وصغيره. Les motifs راهم كاينين، كاينه تاع نساء ولا دخلت فيها تاع نساء normalement، كاينه نساء ورجاله. هذه 220، وحده كبيرة تاع حمام، وحده صغيرة تاع وجه، 220 الف. شوفوا les motifs ربي يبارك ما شاء الله، بسم الله تبارك الرحمن. شوفوا les motifs اللي دخلوا فيها الله يبارك تحفة. هذه كبيرة وصغيره، ما تحلهمش كامل باش تاع نساء ما لقيتهاش. هاو الكارطون تاعها او ملت يعرفوها normalement، mais يفتحها لهم يشوفوا. اصبح نجي من ثم باش يشوفوا مليح خاوتنا. زاورا style couette، شنو الموديل اختي؟ كاين بزاف les modèles. او الله يبارك، هذه تاع نساء motif جديد قوة الله يبارك خاوتنا. هذه كاين اللي يدي هكذا في بلاصة sortie de bain، وحده فوطه كبيرة فوطه صغيرة، حط ثم باك ثم باش يشوفوا. ها فيها les couleurs، فيها ال vert، فيها ال marron، فيها ال rose. هذه خاوتنا 220 الف، حجم كبير وحجم صغير، زوج deux pièces، فيها زوج فوطات، السعر تاعها 220. هذا la marque توبي، هذه خاوتنا غنية عن التعريف. ها هذه la marque خاوتنا تخدم qualité بسم الله ما شاء الله، qualité 100% coton، السومه تاعها 220 فقط. فيها هكذا وهكذا، فيها تاع نساء ورجال. Les motifs راه كاين فيها جديد بقوة، les motifs راه متوفرين، سما كاين les choix واش تخيروا. ارواحوا مرحبا بكم. بالنسبة نهار اليوم مزرعة خاوتنا تاع زربيه وفوطه couette منا، اغتنموا الفرصة. المحلات رانا متواجدين في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس، محلات اسطنبول. هذه فوطه 220 الف، كمية راهي disponible، اللي يبغى جملة متوفرة، جملة راهي كاينه. اتصل على الهاتف ولا روحوا المحلات، اللي ما يعرفش البلاصة والله يتصل. بسم الله ما شاء الله، الفوطه هذه 220 الف خاوتنا. بالنسبة نهار اليوم راهي دخلت quantité تاع زربيه، كاينه زربيه هذه انا درنا لها 200 الف، اللي ما سمعش ال prix تاعها 200 الف فقط. كاينه هذه 230 الف، 230. كاينه هذه خاوتنا الفوطه هذه ثاني راهي زاد دخلت خلاص، زدنا جبنا منها 280 فقط، السعر تاعها 280 الف. الجديد يوميا. زيد. راهي تزيد تدخل الفاليزه، من بعد ان شاء الله نزيدو نديرو لكم live الفاليزه والزاوره. خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، بارطاجيو لنا ال live ومرحبا بكم. الجديد يوميا. الزاوره تاع 125 راهي زاد دخلت، ها هي اللي ما شافها. شفت حنا حبه برك باش يزيدوا يشوفوها برك. هذه الزاوره تاع 8 بمليون، افتح معاها تعيش. هذه خاوتنا محفره قوه، الله يبارك. هذه 8 بمليون، راهي زادت دخلت quantité. اجبد لي برك باش يشوف. هذه اللي ما شافش منها راهي دخلت. الزاوره تاع 125 الف راهي disponible، بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live. اللي partager في ال live هذا، يبارطاجي بزاف ويكومونتي، يدير لنا j'aime، ان شاء الله راه يربح معنا في ال live هذا. رانا درنا زاوره في ال live ال deuxième، رانا درنا couette. العشيه normalement، العشية نحط لكم الفائز. بارك الله فيكم، شكرا على المتابعه. اغتنموا الفرصه، الجديد يوميا. ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.